فرحان الضبحان بلا دكان لبيع الحليب واللبان، فرحان الضبحان بلا دكان لبيع الحليب بالجعنان، لبيع حليب الإبل حلب وبقاش علي، ويا رعوي اشرب برد على قلبك لملم عظامك. دبوان دبوان، كيف حالك؟ الحمد لله. أنا أبدالك، أنا عند الله وعندك، اسمح لي عند بقاش علي وخلوا يعبي لي هذا القعان الحليب إبل، كله من البكر الولد. مش وقتك، أنا مشغول. أنت دائمك مشغول، دائمك مشغول، ما أنتش فارغ خالص، ششقي لك أنا ششقي لك. طيب وين بحصلك؟ إيش تحصلنا بموقف الباصات، شسرح أبيع الحليب حقي هذا الباقي الثلاثة الدباب والحلاوة. وأنت ارجع لي لهناك، أنا أبدالك. الله رغم إنه ما حد يركن عليك قركنت عليك الأسبوع الأول. لكن ما نعمل، نقرب اليوم هذه. يا مسافر اهدي حبيبك، حلاوة عدني ولا لبن إبل يقوي عظامك، فاين أقلام لبان خواتم للعرسان، فرحان بلا دكان. حلاوة يا حق حلاوة، أقلام حلاوة. طيب بتشي خاتم، وانت خاتم حلاوة للحبيب، ما تشلو له زبيب. حلاوة يا حاج، مو تشتي أقلام مو قلقال. انجي عبد القوي، تأخر نص ساعة، ايش الفوضى هذا؟ انا اعرف بيت عبد القوي، قريلو بسرع صيح لما بش معانا. طبنا 300 300 حق ايش؟ حق المواصلات والبصارح راجع. طيب بسرع صيح لعبد القوي وشلمنا 3. هذه الايام المواصلات المجانيه مبطله مع ابوش. ايش وقت احنا مستعجلين، شله 300 منه صيح له. يا مسافر اهدي حبيبك، حلاوه عدني لبن ابل يقوي عظامك، فاين كبريت لبان اقلام، فرحان بلا دكان.